إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة بل الظالمون في ضلال مبين بسم الله وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم
إلي المصير पीछे वाले बैठ जाएं, संजीदगी का माहौल है। واصبر على الصبر إن ذلك من عزم الأمور.